والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا وإمامنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا يا رب العالمين. أحبتي في الله، تأتي هذه المعجزة الخالدة تكريما للنبي صلى الله عليه وسلم وتشريفا له وتثبيتا لقلبه وفؤاده بعد وفاة عمه أبي طالب الذي كان يحميه، ووفاة زوجته خديجة رضي الله تعالى عنها التي كانت تؤاسيه. هذه المعجزة هي من خصوصيات النبي صلى الله عليه وسلم، لم يشاركه فيه غيره من الأنبياء، فلم تقع مثلها ولا شبيها بها ولا قريبا منها لأحد من الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام. هذا الحدث العظيم لم يكن حدثا فرديا شخصيا يتعلق بجناب النبي صلى الله عليه وسلم وحده، بل جاء هذا الحدث ليبين ويؤكد أن محمدًا صلى الله عليه وسلم هو نبي القبلتين وإمام المشرقين والمغربين، وأنه سيد الأولين والآخرين، وأنه وارث الأنبياء قبله وإمام الأجيال بعده. في هذه الرحلة العجيبة وفي هذه السفرة الغريبة التقت مكة ببيت المقدس، والتقى المسجد الحرام بالمسجد الأقصى، وصلى فيه النبي صلى الله عليه وسلم إماماً بالأنبياء. هذا الحدث العظيم بين أن النبي صلى الله عليه وسلم إن ضاقت به الأرض في وقت فإن السماء تفتح أبوابها استقبالاً له، وأنه إن آذاه بعض أهل الأرض في وقت فإن أهل السماء يقفون لاستقباله فرحين مستبشرين. هذه هي معجزة الإسراء والمعراج. متى وقعت؟ ما هي تاريخ وقوعها؟ وما يتعلق بتفاصيلها وأحداثها؟ ومن من الأنبياء التقى بهم عليه الصلاة والسلام؟ وهل رأى محمد صلى الله عليه وسلم ربه؟ وهل كان الإسراء والمعراج بالروح والجسد أم بالروح دون الجسد؟ وما كان موقف أهل قريش منه عليه الصلاة والسلام بعد إخباره لهم؟ وما هي أبرز الفوائد والدروس المستفادة منها؟ سنتطرق لكل هذا وإلى غير ذلك من بعض الجوانب في هذه المحاضرة بمشيئة الله عز وجل. أولاً، ثبوت هذه الواقعة، مما لا جدال فيه أن الإسراء والمعراج ثابت بنص القرآن وبنص السنة النبوية. هذه المعجزة ثابتة بالقرآن والسنة،
فقصة الإسراء من مكة إلى بيت المقدس مذكورة في مطلع سورة الإسراء. قال الله تعالى: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وواقعة المعراج الذي عرج به من بيت المقدس إلى السماء السابعة وملاقاة الرب عز وجل مذكورة في سورة النجم. قال الله تعالى: ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. إن من أكثر أحداث السيرة بمكة مرويات هي هذه الواقعة وهذه الحادثة، فمجموع رواياتها عند الإمام البخاري في صحيحه 20 رواية عن 6 من الصحابة، ومجموع رواياتها عند الإمام مسلم في صحيحه 18 رواية عن 7 من الصحابة. إذن فهي قطعي الثبوت، وفي إنكاره إنكار لما هو معلوم من الدين بالضرورة. ثانياً، متى وقعت هذه الحادثة؟ اختلف في تعيين وقوع هذه المعجزة وفي زمن حدوثه على أقوال شتى، فقيل إنها وقعت في السنة التي أكرمه الله عز وجل بالنبوة، وقيل إنها وقعت في السنة 5 من البعثة، وقيل إنها وقعت في 27 من شهر رجب في السنة 10 للبعثة، وقيل إنها وقعت قبل الهجرة ب16 شهراً، أي في شهر رمضان في السنة 12 للبعثة، وقيل إنها وقعت قبل الهجرة ب1 وشهرين، أي في شهر محرم سنة 13 للبعثة، وقيل إنها وقعت قبل الهجرة ب1 أي في شهر ربيع الأول سنة 13 للبعثة النبوية. وللأقوال الكثيرة في زمن وقوعها من المستحيل الترجيح بينها أو الجزم بتاريخ وقوعها، فالله أعلم بزمن وقوعها، لكن سياق سورة الإسراء يدل على أن الإسراء متأخر جدا. ثالثا، تفاصيل هذه الرحلة العجيبة. ليست هناك رواية واحدة فيها تفاصيل هذه الرحلة، لكن بمجموع الروايات التي وردت عند الإمام البخاري والإمام مسلم وغيرهما يمكن لنا تلخيص مضمون هذه الرحلة. فبعد صلاة العشاء من تلك الليلة المباركة نزل جبريل من السماء وفرج عن سقف بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، شق جبريل صدر النبي صلى الله عليه وسلم ثم غسله بماء زمزم، وأتى بطست ممتلئ حكمة وإيمانا فأفرغه في صدر النبي صلى الله عليه وسلم ثم أطبقه ثم أخذ بيده. قال ابن القيم رحمه الله:
أسري برسول الله صلى الله عليه وسلم بجسده على الصحيح من المسجد الحرام إلى بيت المقدس راكبا على البراق، والبراق دابة أبيض فوق الحمار ودون البغل، يضع حافره عند منتهى طرفه. صحبه جبريل عليه السلام على هذا البراق، ثم نزل عند المسجد الأقصى وصلى بالأنبياء إماما. وعند البيهقي في دلائل النبوة: ثم بعث له آدم فمن دونه من الأنبياء فأمهم رسول الله صلى الله عليه وسلم تلك الليلة. وقد ربط البراق بحلقة باب المسجد. ثم أتى جبريل عليه السلام بإناء فيه خمر وإناء فيه لبن، فاختار النبي صلى الله عليه وسلم اللبن، فقال جبريل: أصبت الفطرة، أما إنك لو أخذت الخمر غوت أمتك. ثم عرج به تلك الليلة إلى السماء الدنيا، فاستفتح جبريل عليه السلام، فقيل له: من أنت؟ قال: جبريل. قال: ومن معك؟ قال: محمد. قيل: قد بعث إليه؟ قال: بعث إليه. فتح له الباب. في هذه السماء الدنيا التقى النبي صلى الله عليه وسلم بأبي البشر آدم عليه السلام. سلم النبي صلى الله عليه وسلم على أبيه آدم عليه السلام، فرد عليه السلام ورحب به وقال له: مرحبا بالنبي الصالح والابن الصالح. وأراه الله عز وجل أرواح السعداء عن يمين آدم وأرواح الأشقياء عن يسار آدم، ورأى أيضا أن آدم عليه السلام إن رأى عن يمينه ضحك وإن رأى عن يساره بكى. ثم عرج به إلى السماء الثانية، فاستفتح له جبريل، فقيل: من أنت؟ قال: جبريل. قال: ومن معك؟ قال: محمد. قيل: قد بعث إليه؟ قال: نعم، بعث إليه. في هذه السماء الثانية التقى النبي صلى الله عليه وسلم بابني الخالة عيسى بن مريم ويحيى ابن زكريا عليهما السلام. سلم النبي صلى الله عليه وسلم عليهما، فرد عليه السلام ورحب به وأقر بنبوته وقال: مرحبا بالنبي الصالح والأخ الصالح. ثم عرج به إلى السماء الثالثة، وفي هذه السماء الثالثة التقى بيوسف عليه السلام وقد أعطي نصف الحسن. سلم النبي صلى الله عليه وسلم عليه، فرد عليه السلام ورحب به وقال: مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح. ثم عرج به إلى السماء الرابعة. في هذه السماء التقى بإدريس عليه السلام. سلم النبي صلى الله عليه وسلم عليه، فرد عليه السلام ورحب به وقال: مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح. ثم عرج به إلى السماء الخامسة. في هذه السماء الخامسة التقى النبي صلى الله عليه وسلم بهارون عليه السلام. سلم عليه النبي صلى الله عليه وسلم، فرد عليه السلام ورحب به وقال: مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح. ثم عرج به إلى السماء السادسة. في هذه السماء السادسة التقى بكليم الله عز وجل، التقى بموسى عليه السلام. سلم عليه النبي صلى الله عليه وسلم، فرد عليه السلام وقال: مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح. وفي رواية للبخاري: فلما جاوزه بكى موسى عليه السلام، فقيل له: ما يبكيك؟ فقال: أبكي لأن غلاما بعث بعدي يدخل من أمته الجنة أكثر مما يدخل من أمتي. ثم عرج به إلى السماء السابعة، فلقي فيها إبراهيم عليه السلام، فسلم عليه، فرد عليه السلام ورحب به وقال: مرحبا بالابن الصالح والنبي الصالح.
رأى إبراهيم عليه السلام مسندا ظهره إلى البيت المعمور، ثم رفع إلى سدرة المنتهى فإذا نبقها مثل قلال هجر، وإذا ورقها مثل آذان الفيلة، ثم غشيها نور وألوان فتغيرت، فما أحد من خلق الله عز وجل يستطيع أن يصفها من حسنها. ثم رفع إليه البيت المعمور، ثم رفع له البيت المعمور، وإذا هو يدخله كل يوم 70,000 ملك ثم لا يعودون. ثم أدخل الجنة فإذا فيها حبائل اللؤلؤ وإذا ترابها المسك، وعرج به حتى ظهر لمستوى يسمع فيه صريف الأقلام، ثم عرج به إلى الجبار عز في علاه، ثم دنا منه حتى كان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى، وفرض عليه وعلى أمته 50 صلاة، فرجع حتى مر على موسى عليه السلام، فقال موسى: بما أمرك ربك؟ قال عليه الصلاة والسلام: ب50 صلاة. قال موسى: إن أمتك لا تطيق ذلك، لقد جربت الأمم قبلك، فارجع إلى ربك فاسأله التخفيف. فالتفت النبي صلى الله عليه وسلم إلى جبريل عليه السلام كالمستشير له، فأشار إليه أن نعم إن شئت، فعلى به جبريل حتى أتى إلى الرب عز وجل، فسأله النبي صلى الله عليه وسلم التخفيف فأسقط عنه 10، ثم مر بموسى فقال موسى: اسأل ربك التخفيف فإن أمتك لا تطيق ذلك. فما زال مترددا بين موسى والرب سبحانه وتعالى إلى أن أصبحت هذه الصلوات 50 5 صلوات. ومع ذلك لما مر بموسى قال موسى: اسأل ربك التخفيف، فقال عليه الصلاة والسلام: قد استحيت من ربي ولكن أرضى وأسلم. فلما بعد نادى مناد: قد أمضيت فريضتي وخففت عن عبادي. رابعا: هل رأى النبي صلى الله عليه وسلم ربه؟ في صحيح الإمام مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: نور أنا أراه. ولما بلغت عائشة رضي الله عنها أن من الصحابة من يقول بأن النبي صلى الله عليه وسلم رأى ربه في المعراج، فأنكرت على ذلك، والتحقيق أن الرؤية بالعين لم تثبت أصلاً. خامساً: في هذه الرحلة العجيبة وفي هذه السفرة الغريبة رأى النبي صلى الله عليه وسلم العجائب والغرائب، رأى الجنة والنار، ورأى مالكاً خازن النار وهو لا يضحك وليس في وجهه بشر ولا بشاشة. في هذه الرحلة عجيبة رأى النبي صلى الله عليه وسلم أكلة أموال اليتامى ظلما، لهم مشافر كمشافر الإبل، أي لهم شفاه كبيرة كشفاه الإبل، يقذفون في أفواههم قطعا من نار كالأفهار، أي كالحجارة، فتخرج من أدبارهم. في هذه الرحلة العجيبة رأى أكلة الربا، لهم بطون كبيرة لا يقدرون لأجلها أن يتحولوا عن أماكنهم، ويمر بهم آل فرعون حين يعرضون على النار فيطؤونهم. في هذه الرحلة العجيبة رأى النبي صلى الله عليه وسلم الزناة، وبين أيديهم لحم سمين طيب، وبجانبه لحم غث منتن، يأكلون من الغث المنتن ويتركون الطيب السمين.
في هذه الرحلة العجيبة رأى النبي صلى الله عليه وسلم النساء اللاتي يدخلن أولادا على أزواجهن رآهن معلقات بثديهن. سادسا، العودة من السماوات العلى إلى بيت المقدس ثم إلى مكة المكرمة. يتبين من الروايات أن طريق العودة كانت من السماوات العلى إلى بيت المقدس ثم من بيت المقدس إلى مكة المكرمة. رأى النبي صلى الله عليه وسلم في الطريق ذهابا وإيابا عيرا لأهل مكة، وقد دلهم على بعير لهم قد ند، وشرب ماءهم من إناء مغطى وهم نائمون، ثم ترك الإناء مغطى، وقد صار ذلك دليلا على صدق دعواه في صباح ليلة الإسراء والمعراج. وفي الدلائل الكبرى للبيهقي أن النبي صلى الله عليه وسلم سلم عليهم فقال بعضهم: هذا صوت محمد. سابعا، كيف كان استقبال قريش لهذا الحدث العظيم ولهذا الحدث الغريب؟ قال ابن القيم رحمه الله تعالى: فلما أصبح رسول الله صلى الله عليه وسلم في قومه أخبرهم بما أراه الله عز وجل من الآيات الكبرى، فاشتد تكذيبهم له واشتد إيذاؤهم له، وسألوه عن أوصاف بيت المقدس فجلاه الله تعالى له حتى عاينه، وبدأ يخبرهم عن تفاصيلها، كما أخبرهم عن عيرهم ووقت قدومها، كما أخبرهم عن عيرهم ووقت قدوم هذا العير، وعن البعير الذي يتقدم هذه القافلة. ولما تحققوا وتبين صدق ما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم كذبوه، وما زاد الظالمين إلا خسارا ولا يزيد الظالمين إلا كفورا. هذه الواقعة كانت امتحانا واختبارا وفتنة لضعيف النفوس، فكثير ممن أسلم حديثا ارتد على عقبيه. أخرج الإمام أحمد في مسنده والحاكم في مستدركه أن النبي صلى الله عليه وسلم لما أخبرهم استنكروا أن يذهب إلى الشام ثم يعود في ليلة واحدة وهم يذهبون ويعودون في شهرين، ولذا ارتد ناس ممن كان قد أسلم. أما موقف الصحابة الصادقين والمؤمنين فننظر إلى الصديق أبي بكر رضي الله عنه لما أخبر بهذا الخبر قال: لئن قاله لقد صدق، وما يعجبكم من ذلك؟ فوالله إنه ليخبرني أن الخبر ليأتيه من السماء إلى الأرض في ساعة من ليل أو نهار، فهذا أبعد مما تعجبون منه. وربما طرأ سؤال في بعض الأذهان: ما هي الحكمة من الإسراء قبل المعراج؟ لماذا أسري بالنبي صلى الله عليه وسلم من مكة المكرمة إلى بيت المقدس، ثم عرج به من بيت المقدس إلى السماء وملاقاة الرب عز وجل؟ يجيب عن هذا الإشكال ابن حجر رحمه الله فيقول: إنه لو عرج به من مكة إلى السماء السابعة لم يجد لمعاندة الأعداء سبيلا إلى البيان والتوضيح، فلما أخبر أنه أسري به إلى بيت المقدس وكانوا قد رأوها وعلموا أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن قد رآها قبل ذلك، سألوه عن أوصاف هذه البلدة وسألوه عن أوصاف هذا المسجد، فأخبرهم النبي صلى الله عليه وسلم. وحصل إذن
التحقيق بصدقه، وإذا صح خبره في هذا لزم تصديقه في بقية ما ذكره. والحكمة الثانية والله أعلم أن في الإسراء من مكة المكرمة إلى بيت المقدس إشارة أن القيادة ستنتقل من يهود إلى محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أمته من بعده. ولهذا في سورة الإسراء آية واحدة ذكرت قصة الإسراء، ثم بعد ذلك ذكر الله عز وجل جرائم اليهود وما عاثوه في الأرض فسادا، وبعد ذلك قال الله عز وجل: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. ففي هذا إشارة إلى تحول هذه القيادة إلى أمة محمد صلى الله عليه وسلم. ثامناً، واقعة الإسراء والمعراج، هل حصلت للنبي صلى الله عليه وسلم ووقعت له مع جسده وروحه أم كانت بالجسد دون الروح؟ يقول ابن حجر رحمه الله: إن الإسراء والمعراج وقعا في ليلة واحدة في اليقظة بجسد النبي صلى الله عليه وسلم وروحه. وإلى هذا ذهب الجمهور من أهل العلم من المحدثين والفقهاء والمتكلمين، وليس هناك ما يمنع ذلك عقلا حتى يحتاج إلى تأويل. ولو كانت بالروح دون الجسد لما كانت معجزة، ولما أنكره من أنكر من أهل الشرك وممن كان في قلبه مرض فارتد على عقبه وارتد عن دينه. إذن هذه الواقعة حصلت للنبي صلى الله عليه وسلم بجسده الطاهر وروحه الشريفة. تاسعاً، رؤية النبي صلى الله عليه وسلم للأنبياء ليلة الإسراء. كيف كانت هذه الرؤيا والأنبياء في قبورهم ما عدا عيسى عليه السلام؟ يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: وأما رؤية موسى ورؤية غيره من الأنبياء ليلة المعراج في السماء لما رأى آدم في السماء الدنيا ورأى يحيى وعيسى في السماء الثانية إلى آخره، فهذا رأى أرواحهم مصورة في صور أبدانهم، فهذا رأى أرواحهم مصورة في صور أبدانهم. عاشراً، أبرز وأهم الفوائد والعبر والدروس المستفادة من هذه المعجزة العظيمة، معجزة الإسراء والمعراج. الفائدة الأولى: اختلف في تعيين هذه الليلة وفي تحديد وقوع هذه المعجزة الكريمة للنبي صلى الله عليه وسلم على أقوال شتى سبق عرضها في أول هذه المحاضرة، وبالتالي من المستحيل التوفيق بين هذه الأقوال، ومن الصعب تحديد شهرها، بل من الصعب تحديد سنة وقوعها. وعلى هذا ما يقوم به بعض المسلمين من الاحتفال في هذه الليلة ومن الأعمال التي يتقربون بها إلى الله عز وجل، كل هذا لم يثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم، ولم يعينها النبي صلى الله عليه وسلم، ولم يعينه الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين. ولو كانت لهذه الليلة مزية في العبادة أو كانت خصوصية في الاحتفال بها لعينها النبي صلى الله عليه وسلم، ولما وقعت اختلاف أصلا في تحديدها وفي تعيينها. ومن يحددها ويقول إنها وقعت في شهر رجب
فيقول الشنقيطي رحمه الله: لم يثبت من طريق صحيح ولا حسن أن الإسراء كان في رجب، والوارد في ذلك لا أصل له. الفائدة الثانية في استقبال الأنبياء للنبي صلى الله عليه وسلم وفي إمامته بهم فيه فائدتان. الفائدة الأولى بيان أن منهج الأنبياء واحد، وأن دعوتهم واحدة، وأن دينهم واحد، كما في صحيح الإمام البخاري: الأنبياء إخوة لعلات، أبوهم واحد وأمهاتهم شتى. قال الله عز وجل: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. الفائدة الثانية أن النبي صلى الله عليه وسلم هو قائد الأنبياء، وأنه إمام الأنبياء، وأنه أفضل الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام. الفائدة الثالثة من واقعة الإسراء والمعراج: في حديث المعراج إثبات صفة العلو لله عز وجل، وأنه فوق سماواته، وأنه فوق عباده، وأنه على عرشه، والآيات والأحاديث كثيرة في هذا الباب. الفائدة الرابعة: لقد كان موسى عليه السلام ناصحا للنبي صلى الله عليه وسلم ولأمته حين عرض عليه أن يعود إلى الرب عز وجل ويسأله التخفيف، وفي هذا دليل على بذل النصيحة لمن يحتاج إليها. الفائدة الخامسة: يستدل بعض الناس مما جرى بين النبي صلى الله عليه وسلم وموسى على جواز طلب المدد وجواز التوسل والاستعانة بالأموات، وقالوا إن محمدا صلى الله عليه وسلم كان حيا وقتئذ، وموسى عليه السلام كان في عالم الأرواح، كان ميتا، فاستفاد الحي من الميت. والجواب على هذه الشبهة من وجهين: الأول، كل ما حصل في الإسراء والمعراج وما شاهده النبي صلى الله عليه وسلم معجزة لا يمكن أن يقاس عليه أحوال البشر، كما لا يسوغ لنا أن نستدل على إمكان أصول البشر إلى السماء السابعة بناء على أن الرسول صلى الله عليه وسلم عرج به إليها. الوجه الثاني: لم يكن موسى عليه السلام ميتا وقتئذ، بل أحياه الله عز وجل، وبالتالي سأل حي وهو النبي صلى الله عليه وسلم موسى عليه السلام الذي أحياه الله عز وجل، وبالتالي كلم حيا واستفاد حي من حي، وهذا لا إشكال فيه. ومثل هذا لما يذهب الناس في عرصات القيامة إلى الرسل أو إلى أولي العزم ويسألونهم أن يشفعوا إلى الله عز وجل، فهؤلاء يكونون كلهم أحياء في تلك الساعة وفي عرصات يوم القيامة. الفائدة السادسة: مكانة الصلاة وأهميتها، حيث إنها فرضت في السماء السابعة، وفرضت بدون واسطة أحد، بل فرض الله عز وجل على نبيه وأمته بدون واسطة. الفائدة السابعة: في قول موسى الكليم عليه الصلاة والسلام: وإني والله قد جربت الأمم قبلك، أهمية الإفادة والاستفادة من تجارب الآخرين، وكذلك أهمية إفادة الآخرين بتجاربنا، كما يقول ابن حجر رحمه الله: التجربة أقوى في تحصيل المطلوب من المعارف الكثيرة. الفائدة الثامنة: جواز استعمال لفظ مرحبا في التحية واللقاء، كما فعل الأنبياء عليهم الصلاة والسلام مع نبينا عليه الصلاة والسلام، ولم يقولوا وسهلا، لأن معناه وطئت أرضا سهلا، وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم محمولا إلى السماء، كما قال ابن القيم رحمه الله في بدائع الفوائد.
الفائدة التاسعة في أخذ النبي صلى الله عليه وسلم للبن من جبريل عليه السلام بيان أن الإسلام دين الفطرة بخلاف غيره من الأديان. الفائدة العاشرة فضل أبي بكر الصديق وظهور مكانته العالية وإيمانه الصادق. قال عمر: ويروى أيضا عن ابنه عبد الله: لو وزن إيمان أبي بكر بإيمان أهل الأرض لرجح بهم. الفائدة الحادية عشر كان الإسراء والمعراج تمحيصا واختبارا وامتحانا للناس، فمن كان مؤمنا زاد إيمانه، ومن كان كافرا أو كان شاكا أو ضعيف الإيمان ارتد على عقبه وازداد شكا على شكه. وهذا يدلنا على أن الدين ليس بالعقل المجرد عن الشرع، وإنما هو بالوحي والنص، وإن كان العقل السليم لا يعارض النص الصريح. فمن استعمل عقله في خبر الإسراء والمعراج وتجاهل النص ضل، ومن استعمل عقله ونظر في النص هدي إلى صراط مستقيم. وقدوة هؤلاء الصديق رضي الله عنه. يقول علي رضي الله عنه: لو كان الدين بالرأي لكان أسفل الخف أولى بالمسح من أعلاه، ولقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسح على ظاهرهما. والله أعلم، وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك محمد.